الو. الو، السلام عليكم. هلا بيك يا قلبي. شلونك عمي؟ منو؟ انتم داقين على هذا الرقم قبل شوية. ياهو هذا الرقم شنو؟ يا لا تغشم نفسك اول شيء. منو حضرتك؟ انت منو ياهو؟ هو من انت الداق علي؟ اي انا دقيت عليك، بس انت قبل شوية دقيت علي على هذا الرقم، هذا الرقم مال البيت. لا يا ابو حرام، حتى انا صار لي ما شاد له رصيد من اول العام، انت منو؟ عمي لا اول عام ولا ابد، انت فهمت لو لا؟ منو حضرتك؟ يا ابو حرام وانت دقيت علي، انا لا منها ولا عليها، الله شاهد انا بشانه وابن عمي بالزرعات. شوتك تليفونك ها يا اخوي؟ انت ياهو؟ خالي لا ياهو ولا ظل تحكي بهاي السوالف مالتك، تسوي لي نفسك ما ادري شنو، انت منو حضرتك داق على الرقم مال مين لقيت رقمك؟ لقيته بالسحبه؟ والله يا يابا عاد ما اعرف، شوف من الداق علي. والله لا ما الف ولا ابد، منو حضرتك؟ من انت؟ انا خالك ابو حسين، انت ياهو؟ خالي لا ابو حسين ولا ابد، شوف اقول لك اذا ما تقول منو اني، انا بالنسبة لي ضابط بالاستخبارات العسكرية. كل الهلا بك، اقول لك يا ابو محمد مسجون ما اشوف له شارة. خالي يا محمدكم انا والله لا من هنا علي اخذوه، الله شاهد لا من هنا علي اخذوه هنا بالزرعات. عمي لا زرعات ولا بد، اقول لك هذا ضابط اجيب رقمك من وين ما تكون اجيبك اجيبه. زين اقول لك عندنا هذا محمدنا الثاني ما يشغلوا يمكم. خالي شو نسوي يمكم؟ دا اقول لك انت داق على الرقم اجيبك هسه تورطت وقلت لك انا ضابط، انا ضابط حتى اجيبك بالليل ما كان وين ما تصير اطلعك انا. اقول لك انت تجيبني انا ايش عندك وياي يا يابا؟ يابا مو داق على رقمي، شنو السالفة؟ ما تقول لي شنو السالفة بخاطر الله. والله يا يابا الله شاهد، ما تستحون. اذا انا داق الله شاهد علي، امانة الله ورسوله، اقول لك هسه محمدنا ما تطلع. خالي اجيبك وانا على ابو حتى محمدكم، اتهمت لو لا؟ لا بغلط، اقول لك ترى انا هم اعرفه غلط الله شاهد. والله تغلط وشوف الله شو يكتب بك، اذا ما طلعك مثل الواو وين ما القاك الزمك الزمك. مش انا عن ابوك نبو الشيء لك تليفون. اكل خرا لك ادب سز، والله انت ساقط مبين عليك لا من عرب ولا ابد. لا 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 تغلط لا تغلط، انا اكل خرا يا وين؟ يا ولد انت وين بيتكم؟ تاكل خرا لانه ما تعرف تسولف ومستهترين وتدقون على بنات العالم، ما تستحون، ما عندكم اعراض، مو عيب عليكم. اقول لك وانت ليش بنيه؟ مو علينا هذا التليفون مال اهلي، ايش فيك انت؟ محشش ما تستوعب؟ واهلك كلهم بنيه؟ اهلي يعني زوجتي يعني سودة بوجهك بوجه الخطبك بوجه لزمك حتى تليفون. يعني انت متجوز؟ ايه. وش عندك خلفه؟ خالد انت شنو السالفة تريد تناسبني؟ دا اقول لك لا تدق بعد على هذا. اجل يابا هو يا داق علي يا انت دقيت علي، اقول لك ولا تغلط بعد ها، حتى محمدنا ما اريد نطلعه، واذا ضابط انا ابوك لبسك رتبه. اكل خرا ولك، اكل خرا دبزز والله انا اكل خرا. وين انا اللي عندك بالبنك واهرب من جلدك جلد. وقت خيور ابن عمه همات يعني يشتغل بالحكومة، والله لا خليه يرجعك بالسكانيين شاي، هو شاي شي بالمخ. والله لا خرا بالحكومة يشتغل بيها شاي ورد عنه. ولك انا ابوك نبو الشيء لك تليفون امشي. يا دبسزيه ساقطين، تدق على الرقم وشوف والله شو يكتب عليك. والله ادق عليه وغصبا عليك. يلا دق وشوف والله شو يكتب عليك. يا الله يا الله اقول له. يلا ولي. اقول له. قول. يعني محمدنا ما راح طلعه. ها يا طلع محمدكم ما تقول لي هو لا امان موبايل وطلع. اقول لك انت مو ضابط؟ اي ضابط. زين مو مشكلة، اقول لك يا دق على رقمكم. ايه من هو؟ انا دقيت بس هسه عرفنا هذا، هسه عرفت من الدقيت، هسه طلع محمدنا. هسه عرفت انت دقيت، انت من حضرتك رايك شيء؟ والله يابا انا حبيت اتعرف. هذا حبيت اتعرف، منين جبت الرقم؟ والله يا خان انطوني اياه. منو انطاك اياه؟ انطاني اياه الزلمة خير ولا خير عليك. منو هذا الخير؟ قول لي منو؟ جوز ابن عمي ابن خالي. اسرار دولة، اسرار دولة. عمي مو دولة، ذاك اياه كان رجل لرجل، لا دولة ولا ابد. اقول لك زين محمدنا طلعه ولا لا؟ ابو انا طلعه. خالة طلع لك محمد ببلاش، بس قول لي من انطاك الرقم. والله يا عم حرام، الله شاهد. يا عم انت الله انت ليش ما جاي؟ محمدكم كبره متعشي يمك، بس قول لي من انطاك الرقم. لا والله. والله ان شاء الله اليوم يتعشى يمك. اجل يابا انطاني يا ابن اختي يداوم بالدفاع، تعرفه؟ شو اسمه؟ اسمه ياسين، انا ابونا ابو الجرة كراعه، بس محمدنا طلعه ها. طلع بس هذا وين يداوم؟ يا فوج يا لواء. والله ما ادري بهاي الدائرة هاي ينطون بيها فلوس. هاي اللي يصرفون بيها فلوس، هاي الدائرة الوزاره. ايه. اي، اسمه ياسين محمد طه. انت مو قلت ياسين؟ هو ياسين محمد طه. ياسين محمد طه، من يا امام هو؟ وانت ايش عليك؟ إيه، مو غير اشوف اللقب، مو خاف اسم على اسم. اقول لك انت جاي تنصب علي، انت منين انت؟ اقول لك. انت مو تقول ياسين ابن اختي حتى ادز لك محمد ولا ياسين؟ اقول لك بعد لا تدق، بعد لا تدق، ترى هذا الرقم مالته مالته هن، بعد لا تدق عليه. يلا ولي، بعد لا تدق. انا يلا لا تغلط، يلا. يلا ولي. وطلع لنا محمدنا. زين، قال انا ابو محمدكم. يلا سلمنا علي على الاقل. هلا يلا هلا. هلا.